السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله بسم الله، اللهم صل على رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالي، قناة شريف روحاني. مرحبا بكم في حساب جديد للبنت البيضاء. تسلم الله، اللهم صل على رسول الله. العيط على رجال الله، العيط على مالي النوبة، كاع البنيات وليدات رجال الله، تحية لكم. بطبيعة الحال بالنسبة اللي بغى قراءة خاصة ولا حساب خاص ولا بالنسبة للكشف ديالو هو يتواصل معايا على الرقم ديالي، كنخليكم على طالة الفيديو. بسم الله بسم الله، اللهم صل على رسول الله. بالنسبة للبنت البيضاء، البنت البيضاء بنتي، الله يسهل عليك، الله يدير لك شي الخير، الله يعطيك حتى يغنيك ويجعل الله رجال الله يكون لك صورة دور ان شاء الله باذن الله. البنت البيضاء، البنت البيضاء اخيتي، انت كتعاني من شي مشكل اولا كتسناي شي خبر ديال شي حاجة اولا كتسناي شي خبر ديال شي ورق اولا شي حاجة توصلك ان شاء الله، وداك الشيء غيكون على خير وبخير. كتسناي حتى شي واحد حتى شي عديان ولا شي حاجة داخلين لك حتى العتبة ديالك، عندك شي مشاكل داخله لك حتى العتبة ديالك، وعندك شي مشاكل واصله لك حتى العتبة ديالك. هادشي كله ان شاء الله غيتحل في 3 وقات ان شاء الله، ولا هذا غادي يكون تبدل عليك ساعة الخير وغيطيح لك حاجة ثقيلة في يديك. بالنسبة للبنات اللي ما مزوجينش غيجيكم راجل مركوب الحديد مول المال الثقيل ان شاء الله باذن السميع العليم، ولا غتخطبوا ولا عندكم شي حاجة ديال الحلال في الدار ديالكم. بالنسبة كاع اللي كيتسناو شي اوراق، وبطبيعة الحال غيكون هاد الوراق عندكم شي عكوس في الوراق، ولا عندكم شي حاجة باغيين تبدلوا شي حاجة وعندكم فيها عكوس، ولا عندكم فيها شي حاجة ماشي هي هذيك، غتكون ان شاء الله بالخير والزهر والنصر ان شاء الله باذن السميع العليم، وتسمعوا اخبار الخير. حتى عندكم حتى شي خدمة ديال الفقيه اولا شي سحر اولا شي حاجة كانت عندكم بحال اللي متلفاكم اولا مغيراكم اولا بزاف ديال الحوايج، عندكم حتى شي خدمة كانت مروناكم، وهاد الخدمة كانوا عندكم شي رجال اولا شي حاجة اولا كانت من الطرف ديال الرجال ديالكم. بالنسبة للناس المزوجين راه شي نتوما كانت من الرجال ديالكم خادمه لكم اولا شي حاجة. وبالنسبة للبنات اللي مازال ما متزوجين راه بحال اللي هازين نتوما شي سحر على والديكم اولا على شي حاجة وبقى لكم هاد السحر بحال الثقاف. بالنسبة للناس كاع اللي باغا تعرف الحل ديال الثقاف اولا كيفاش تعالج الثقاف ديالها اولا كيفاش نحلوا الثقاف ديالها، فراه عندي وصفات خطيرين ان شاء الله باذن الله غنبقى نلوح لكم ساعة ساعة. وكاع البنات ولا ولاد رجال الله. بالنسبة للبنت البيضاء اختي، انت كنتي كتشوفي في قطوع البحر، بعض المرات قطوع البحر ما كيكتبلكش، بعض المرات كيتعكس لك. كاين شي بنات فيكم وكاين شي بنات فيكم خصوصا بنات اللي من الميلاد ديالهم في شهر 6 وشهر 9 وشهر 12 وشهر 1، هادو ان شاء الله باذن الله العليم كيبان لي عندهم قطوع البحر. قطوع البحر غيجيكم على خبر التليفون، غيجيكم على يد نتوما، غتجيكم ما تكونوش معولين عليه. كتسناو كما قلت لكم خبر التليفون في 3 وقات، غيجيكم على يد الذكر. الذكر ديالكم راه ترون معاكم وبحال تغير معاكم، ما بقيتوش كتفهموا الذكر ديالكم مالو، بحال اللي الذكر اللي نتوما معاه بحال اللي قلب سيفتو عليكم اولا شي حاجة. يعني مازال غتكتشفوا واحد الحاجة جديدة معاهم، مازال غتكتشفوا بزاف ديال المسائل جديدة وعندكم خبرات جداد. خصكم تصبروا. البنت البيضاء، بالنسبة للبنت البيضاء خصك تصبري، خصك تقدي امورك في رجال الله. تسلم الله، اللهم صل على رسول الله، اللهم صل على الحبيب الشفيع، اللهم صل على رسول الله، اللهم صل على الحبيب الشفيع. قلنا بالخير، قفلنا بتيسير، قفلنا بسمية الله ورجال الله. بالنسبة للبنت البيضاء اختي، البنت البيضاء عندك الشغل ديال حمو، عندك الشغل ديال الكحل راه متقفلك بزاف ديال المسائل. بالنسبة لكاع المجمع ديالك راه طايح بالشغل ديال حمو، بالشغل ديال هذا. البنات اللي داخلهم الشغل ديال حمو راه غيسمعوا قد امورك ديال حمو. البنت كاع اللي باغا تقطع البحر او اللي عندها شي خبر ديال الزهر ونصر او اللي باغا دير شي علامة فرح او اللي باغا دير شي حاجة، خصها ضروري تقاد مسائل مع حمو، حيت بحال حمو ما قاداش مسائلك معاه راه ما غتشوفيش النهار البيض، حيت انت بنت رجال الله. donc خصك تقاد مسائلك مع الشغل ديال الجزار. وعندكم حتى الشغل ديال الكحل راه موقف لكم الشغل ديال الكحل كان عندكم عن طريق سحر او عندكم عن طريق شي حاجة، كيخصكم تفكروا الشغل ديال الكحل هذا اللي عندكم. صافي، الله يعطيكم الرضا والله يعطيكم السر. ومازال ان شاء الله الحاجة الثقيلة والخير الثقيل غينزل لكم حتى العتبة ديالكم، كيحضر راسكم من العدين، حضر راسكم من العدين اللي غيديو لكم منه الطرف الكبير. مازال الحاجة ديال الخير غتدخل لكم حتى العتبة ديالكم، ولكن العديان ديالكم غيديو لكم منه الطرف الكبير وغيديو لكم منه الحاجة الثقيلة. شو نتوما عندكم العديان، البنت البيضاء هاد الحساب هذا عندكم العديان وعندكم الحساد راه معاكم عايشين، يعني معاكم في قلب الدار عايشين. خصكم ديروا الحل ديالكم، خصكم ديروا المسائل ديالكم باش تعرفوا نتوما كيفاش غتواجهوا هاد المشاكل هادي. وعندكم الزيارة ديال المهم عائشة، كل وحده تزور المهم عائشة بطبيعة الحال في البلاصة اللي كتعرف فيها، في البلاصة اللي كتزور ليها. بالنسبة للبنت البيضاء اللي كتوقف عليها الماما، وبالنسبة اللي راكم حلمتوا المراة الكبيرة في منام الله ديالكم واقفة عليكم بالزيارة، باغا زيارتها وباغا شمعها وباغا مسائلها، وان شاء الله ما يكون غير خير. الله يجعل الله ورجال الله يحن عليكم. بالنسبة للبنت البيضاء اللي بغات تكشف بطبيعة الحال بالتفصيل الممل، بالنسبة ليها هي تواصل معايا على الرقم ديالي وغندير لكم بطبيعة الحال ان شاء الله الكشف، وغنشوفوا المشاكل ديالكم وغنحلوها معكم ان شاء الله باذن السميع العليم. شكرا لكم بزاف، تحياتي لكم، ونشوفوا في شي حساب اخر ان شاء الله وكشف جديد. بالنسبة للبنت البيضاء تهلاي في راسك.